الرحيم. حبيت أعملكم فيديو عن قصة الحمار. الصيفية الماضية وعدت لبعض المشاهدين أرجيهم إنه شلون تنطر لحالك. شايفين هاي داجنة، شوف هاي داجنة، هاي والله داجنة، شفتوا؟ هاي والله أعلم داجنة، شفتوا سمعتوا؟ ممكن تصل لعيونك، تأذي لك عيونك. طبعا بس الداجنة بس تتجن على المضبوط، شايفين هيك بتعمل. شوف هذا العرق وياكم، شوف هاي والله أعلم داجنة، شايفين هاي داجنة والله أعلم. شوفوا هاي داجنة، شايفين بس تكون داجنة تنطر. هاي داجنة والله أعلم، شايفين معباية، هاي داجنة. هيك قلت أكثر من وحدة، هاي مو داجنة. هون في عرق، تعالوا نشوف نحن وياكم هذا العرق. هاي داجنة والله أعلم، شايفين مجرد ما لمستها، شوفوا هاي، ها شايفين هاي، ها شايفين، شايفينها. في ناس السنة الماضية قالوا لي أنت عم تعصرها، شايفينها ممكن تصل ل4 5 أمتار. فلذلك خليك بعيد عنها بيكون أحسن. شايفين هاي قصة الحمار، هي كانوا يستخدموها علاج من زمان. ها شايفين هيك بتساوي. طبعا هي أنا عصرتها وتكون داجنة هي لحالها بتصير. هاي داجنة، ها هاي آخر وحدة نحن وياكم، ها شايفينها هاي، هاي عمليتها. شكرا لمتابعتكم، الله يعطيكم العافية. أكدت لكم وأثبتت لكم إنه لحالها تنطر، ها لحالها هي عم بدور أنا عم تنطر، يعني تعبوا رجلي منها. ها شكرا لمتابعتكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.